وجريو جريو. واش شفتو اللي شفت انا ولا ما شفتوش؟ واش شفتو جيران شنيتيكا شنو داروا ولا لا؟ واش شفتو جيران شنيتيكا قاموا بالواجب وزياده؟ برافو عليكم، هكا يكونوا الجيران والا فلا. هادو هما الجيران الحقيقيين. تلقاو لنا البطل الاغتصاب بالورود وبالزغاريد وبالسلا والسلام والشطيح والرديح، وخرجوا معمرين الدنيا. ياك شفتوهم اخوتي؟ شفتوا داكشي اللي شفت انا؟ ياك شفتوا اللمة الزوينه، الجيران الزوينين؟ والله الا الجيران الزوينين الا بينوا على المعدن ديالهم. اما عندي ما نسالكم خوتي خواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير في تمام الصحة والعافيه. ما تبخلوش عليا باللايكات وال partage، دوبلوا لي التعاليق. خوتي خواتاتي، ندخلوا الموضوع ديالنا اليوم. ولد شنيتيكا خرج من الحبس كانه جاي من عمره، جاي من بطل عالم، حقق شي انجاز في شي رياضه، دار خدا الدكتوراه، خدا شي حاجه، الطوموبيله مصايبه مزوقه ومقاده، كانه جايبينو عريس، جايبين الغياطه ولا شنو سميتهم هذوك الطباله والغياطه، الشطيح والرديحه، ياك زعما ما عندي ما نسالهم. هكاك الناس يديروا. شنعتو عليا ما غطا ودنيا غير الشنعه، اما شوهتكم شوهه ومصيبتكم مصيبة وفضيحتكم فضيحة. نتوما شنو كديروا؟ واحد بخشي في الحبس والاخر عاد خارج بعلاياش؟ بيدوفيليين بجوج، واحد في ضرب القضاء ومتهم قضية زنا المحارم، وواحد اغتصب واحد البنت قاصر وهتك العرض ديالها. الجيران قاموا بالواجب، الجيران اللي سيقوا الدروج، اللي قالت لينا عاودت لينا شنيتيكا وعاودات لينا السريعة انهم سيقوا وحكوا الدروج وكيوجدوا فرحانين وجري ما جري. تخيلنا ان دوك العادات القديمة، العادات الشعبية، ان الجيران كلهم داخلين حاطين يديهم تما، كلشي ها اللي كيحك، ها اللي كيسيق، ها اللي كيوجد في الحلويات، ها اللي كل وحده واش كدير في الجيران. انت عندك الجيران شنيتيكا، انت دايرة الجيران كيبغيوك الجيران. ها شفنا ما شفنا بو جيران اخوتي خواتاتي، شفناهم جايبين الطباله تما وشنيتيكا هي وبناتها وبنات بناتها في جهة فقط، ما شفنا ولا وحده في الجيران خرجت وباركت لكم، ولا وحده في الجيران خرجت وعمرت عليكم تما وتتسلم عليكم. وشفنا بان وحده برانيه دخلت عليكم. من الله ما تستحقون. وشكون اللي كيبغيكم؟ المصيبة الكحله، المشوهين اللي كيهضروا لينا بالجيران، داروا الجيران فعلوا مسبقينها لينا هذه 3 ايام، ان الجيران مساكن ما مخلينش الجيران كينظفوا الدار، كينظفوا العمارة باش الناس كيوجدوا اللمة الزوينة اللي ديك الحالة اللي دايرين وديك الشوهه اللي دايرين. فضيحتكم فضيحة. جوزيف خارج من السجن وجاي ما لاقيش بواه في الدار، فرحان وكيشطح وكيغني وطالع بالغنى وطالع كانه ما عندوش الاب، كانه ما خلى باه حي موراه ورجع ما لقاه، ما خلاش بلاصتو داك الاب، ما مشاش يجري لبيت نعاس او لبيت اللي كي ديال باه يقلب على باه، وشد في قلبو ودموعه هبطات. الا داخل كيغني، ها هو ما عرفتش داكشي، داخل كيشطحو، ها اللي كيشطحو فوق الحاف البقرات طالعين فوق الحوفه يشطحو، وهو داخل وسطهم يشطح يدردك العود. وحالتكم حاله ما ديتو، ما كتحس ديروا حسبه لا الميت ولا الحي، ما ضربتو حسبه لا البكريشه اللي مشدود في الحبس ولا الراجل اللي درتو عليه التراب. عليكم من الله ما تستحقون. ولكن كون غنشوفوا هادشي او نشوفوا الحزن على داك الراجل مسكين، شوفوه بشحال هادي في الايام الاولى وفي النهار الاول، في اللحظات ديال الموت ديالو ماشي مسامحين فيه، تا مات في الزنقة، تا الجيران اللي غطاوه يعيطوا عليكم جريو وفلان مات، تا جيتو جمعتوه من الزنقة وشوهتكم شوها، وهكاك خرجتوا عينيكم وقلتوا لا، كل واحد كيطلع لينا بسيناريو، ها اللي كتقول لك مات على ركبتي، ها اللي كتقول لك مات في دراعي، ها اللي كيقول لك مات كتشادو، ها اللي كيقول لك شهدت ليه، حتى من القرقوري شرباتو قطرات ليه الماء. اويلي فضيحتكم فضيحة وبالجلاجل. وحتى القرقوري اخوتي كانت البارح، حتى القرقوري هزات ويلي بينا وكتصور فرحانة بالمشهد، المشهد الجميل اللي حطاتها به البقاء، يعني عبادي الادسنس كاملين، عبادي اليوتيوب، يا المجوعفين، يا الجيعانين، تخرج لينا العاقه تخرج عينيها وتقول لكم شوفوها، هادشي شي شريفه عفيفة وتقول لي هادشي ساري به العمل وهادشي كلشي كيديرو. وهذا الشيء راه غير اللي بان، اللي حصل راه كيخلص واللي ما حصلش راه باقي ما كيخلص. ياك حنينتي، ياك العاقه المترتره، ياك مو كرش، يا الكرش مضوبله على جوج، كرش هازه الجنين وكرش هازه الشحمه. داكشي الكيلوات ديال الجنين اقل بكثير من الكيلويات ديال الشحمه اللي هازه. ضربي الحسبة وضربي الفقد في راسك، ماشي ضربي الحسبة، ضربي الفقد في راسك وشوفي راسك يا البقرة، يا البقرة الهولندية، شوفي راسك حالتك كي كتبان. هنا كتقولي بان جميع العائلات فيهم زنا المحارم، وجميع العائلات عندهم بيدوفيليين، وجميع العائلات كيوقع فيهم الاغتصابات، وجميع العائلات كيوقع فيهم زنا المحارم. هكا كتقولي لينا كيوقع فيهم العهر والفساد و و و و وزيد. هكا بغيتي تقولي لينا ملي خرجتي عينك وتصنطحتي وتتقولي لنا العائلات كلشي. لا اختي، بزاف عليك، بزاف عليك. ملي تبغي تجبدي الاسر المغربية شلي فمك بميها بسمينه وعسيله. كتسمعي يا العاقه، بزاف عليك. واحد النهار غتخرجي تقولي لنا كلشي عاق، هادشي جاري به العمل، كاع الديور فيهم العاقات. لا اختي لا، بزاف عليك، هادشي شناه غير عندكم، لهلا يكونا من جيرانكم، وجيرانكم كيتبراو، وجيرانكم كيطلبوا منكم الشرع، وجيرانكم دخلوا سدوا عليهم بيبانهم وسدوا عليهم سراجمهم، خايفين على بناتهم. لا هما كيطلوا ولا هما تيباركوا ولا هما تلقاو لكم ولا خرجوا عندكم كبروا معاكم المجموعة، لا والو. جالسين تريكت مشنتكه بوحدها مع الغياطه، 5 6 الناس هنا و4 ديال الغياطه هنا. هادشي اللي كاين. ما شفناش شي حاجة. فين هي مرت عبلو؟ فين مرت عبلو؟ اشنيتيكا العاقه، فين هي مرت عبلو؟ ولا هذيك ماشي ديالكم، ماشي مرت عمكم هذيك؟ انا قلت لكم اخوتي، قلت لكم عقلوا، مرت عبلو ما غاديش تكون مرت عبلو، ما يحضروهاش وديروا لنا السيناريوهات وديروا لنا المسلسلات وديروا. الله يرحم ربي يشد فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق يا المشوهين يا المشنتكين. هكاك تيديروا الناس، هكاك تيديروا العائلات المحافظة، هكاك تيديروا الناس المحترمين، راه ما كيرضاوش. والناس اللي كيعرفوا، عارفين بمعنى شنو البيدوفيلي وشنو الاغتصاب وشنو زنا المحارم وشنو دوك الشوهات، ما كيرضاوش وما كيبيانوش، كيخرجوا حاليا راسهم، كيخرجوا بالتخبيه وتدخلوا بالتخبيه. فين هما الجيران اللي قلتوا لينا عليهم؟ واش الجيران بقى لهم غير يهزوا الزراوط ويخرجوا لكم؟ واش الجيران كيطلبوا منك الشرع شنيتيكا؟ الجيران كيتمناو فوقاش تخرجي تخوي عليهم من تما، غير بيعي وخوي، لان الجيران خايفين على بناتهم وخايفين على ولادهم. اللي مشى للبنت يمشي للولد، اللي مشى للبنت هتك العرض ديالها من الخلف ومن الامام غيمشي حتى للولد، عنده عادي، المسالة عادية. العاقه نرجع لك في مسالة عادي، جاري به العمل، جاري به العمل غير عند تريكت المشنتكه، محصور فقط عند تريكت المشنتكه. لا حد الله بيننا وبين هذا المنكر، الله ينجينا من هاد الشوهات ومن هاد العهر ومن هاد الفسق. الله يحفظنا ويحفظ وليداتنا ويسترنا ويستر بنياتنا. الله ينجينا خويتي. اين خوتي؟ اين جاري به العمل؟ وكاين عند جميع الاسر، عندك غير نتيا اللي مهرتك من اللور ومن القدام، عندك غير نتي، وباقي ما بغيتيش تعترفي بال pédophilie اللي دار فيك ديك الحالة. مازال ايه اعترفت وعمك خلص. علاش عمك خلص؟ وعلاش ادى حط؟ لانه اعترفت به البنت الحرة، حطاتو بوجهه واعترفت به وجرجراتو وجابتو وخشاتو في الحبس، خدات الحق ديالها. اما انت راه باقا متستره عليه الى يومنا هذا، باقا كتقولي سري غندفنو معايا، نهار اللي نموت ندفن سري معايا. اذا على من غتدفني هذا السر؟ وشكون هو هذا اللي عزيز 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 عز من الاب اللي متستره عليه وما بغيتيش تعترفي به وما بغيتيش تقولي هذا هو المغتصب، هذا هو اللي دار ليا هاد الفضيحة، هذا هو اللي خلى الخبرة كتكشف بديك المصيبة وكتخرج بديك الفضيحة وبديك الشوهه. علاش متستره عليه؟ علاش مخليه باك الاصابع الاتهام لباك؟ هو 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 كلشي تيقول هو. علاش ما تبرئيش باك وتجبدي لينا من هو المغتصب وما تخلي المغتصب يمشي حتى هو ينال الجزاء ديالو؟ علاش اختي مخليه باك معرض الوابل من السب والشتم والاتهامات والفضائح والمصائب الكحله، وطالع هابط للمحاكم وجري مجري وجيب الشهود، درك الشهود، شري الشهود، واليوم تخرجي تقولي لينا هادشي جاري في جميع العائلات. واعترفي لينا من هو ال pédophile ديال شي عائلة اخرى باش نقولوا راه كاين في عائلات اخرين. قولي لينا شكون ولد من هاد ال pédophile اللي دار فيك انت ديك الحالة باش نعرفوا نقولوا كلامك بصح. علاش متستره عليه؟ علاش مخبيه عليه؟ علاش ساكته؟ علاش ما غتدفني سرك معاك؟ ما غتدفني سرك الا على عزيز وغالي. شي واحد اللي عزيز وغالي، شي واحد اللي هو في كاين في الحياة ديالك وكاين في الوجود ديالك وما باغياش له الاذى. فهم يفهم والقاري يتهجى. العاقه عليك من الله ما تستحقين، الله يعطيكم الشوهه اكثر من اللي نتوما فيها. هذيك الطوموبيلات المزينه وهذيك جايبين دقيقيه ولا عيساوه ولا ما عرفت شنو داكشي، والشطيح والرديح والاغاني وكلشي كيحضر بشعرو. بنت عبلو الوي، بنت عبلو شاده شعرها وتشير به. الشيخات كلكم شيخات، كلكم شيخات، وكلكم كتستحمروا الناس الكلبات مضروبين على الادسنس اللي جالسين مصالحين ودايرين علينا حنا فيلم ومسلسل. فينا دارت، شوفي العاقه البقه دارت بلاصتها وسطكم، بغيتو ولا كرهتو. العاقه سكتت لكم الافواه، العاقه خلاتكم تركعوا ليها، العاقه خلاتكم تبوسوا اليدين ورجلين، خلاتكم تتلحسوا ليها. هي ما تسكت وما تهضرش، وليتي كتسميها بالاسم ديالها وهي كتسميك بالاسم، ولكن هي عارفه اشنو دارت فيك، عارفه انها جمعت وطوات معاك، عارفه انها زيراتك. اليوم وليتي انا السريعة البقه كتصوني بسميتها. يا العاقه، يا العاقه. اما مسنة غريبها غريب، مسنة البكايه الخنخانه هذيك ابنتي على حقيقتك، عمرك ما غتضحكي على المتابع وعمرك ما غتضحكي على القنوات اللي غيوقفوا معاك. وسيروا ربيو بناتكم، وسيروا ربيو بناتكم وعلى ديك الحالة اللي دايرين. وبنت عبلو اللي كيشكروها الناس والزوينه داكشي، شفتوها شنو؟ شفتوها شنو كتشطح؟ شفتوا الشيخات ولا ما شفتوش؟ شفتوهم ولا ما شفتوش؟ شفتوا الحالة اللي دايرات كاملين؟ افينهم المحترمات؟ افينهم المحترمات بنات ديورهم اللي كتشكروا وتعاودوا فيهم؟ اشنيتيكا، ايوا حتى انت محترمه شنيتيكا باش تربي لينا المحترمات والمحترمين، لا ولاد لا بنات، الله يخليها سلعه. خوتي خواتاتي، الا عجبكم الفيديو عطينا like، اشتراك، تعليق، بارطاجيو الفيديو. شكرا لكم والى اللقاء.